السلام. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم وصفه ديال المخمار كيجي رائع البنات، ما يمكنش ما ينجحش معكم. الوصفة جد سهلة، العجين بدون دلك، كما كتشوفوا كيجي خفيف ومهوي، كيجي رائع رائع. نتمنى الوصفة تنال اعجابكم. خليكم على المكونات والطريقة. غادي نحتاجو كيلو من الدقيق، 200 غرام من دقيق الفينو، وملعقه كبيرة من الخميره الفورية، ملعقة كبيرة من العسل، وملعقه كبيرة من الملح. هنايا البنات غادي نبدا نجمع بالماء يكون دافي. خدات لي تقريبا 6 كؤوس ونصف، كيبقى الماء على حسب نوعية الدقيق اللي عندكم. صافي كنجمع العجين، ما كندلكوش، كنخليه يرتاح واحد 5 دقائق. بعد ما كتفوت 5 دقائق كنرش ليه الوجه بشوية الماء وكنعاود العجين بهذا الشكل هذا. صافي وكندهن ليها الوجه بشوية الزيت وكنغطيها، كنخليها تخمر مزيان. بعد ما كتخمر غادي نحطها على جنب. هنايا غادي نرش شوية تاع الدقيق اللي ضفت ليه شوية ديال الفينو وصافي. وكنبدا نشكل الكرات. انا عملت الكرات كبارين شوية وكنخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق. عاد كندوز باش نقرصهم بهذا الشكل هذا وكنحطهم فوق المنديل حتى كنسالي اخر وحده عندي، وكنشعل المقله تسخن. بعد ما كتسخن ليا المقله كنبدا نطيب من اول وحده اللي قرصت، كنحطوها في المقله وغير كتبان لينا بدات كتعمل هكا دوك الفقاعات وكنقلبوها وكنبقى نقلبها مرة مرة. صافي حتى كتنفخ، وبالصحه والراحة.